البنات خليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو وغتشوفوني شنو غادا نوريكم ان شاء الله، وفين غادا بكم وشنو غادا نصور لكم. خليكم معايا حتى الاخر، ما تزابيوش البنات. شوفوا البنات فين جبتكم. جبتكم معايا تضربوا دويره في بيبكو البنات، بنات ايطاليا. هاد المحل راه زوين البنات، فيه حويجات ديال الوليدات الصغار، التربيه، الوليدات الكبار، الرجال، العيالات، وفيه حتى الديكورات البنات. الديكورات البنات كينافس داكشي ديال الاكسيون. شوفوا هاد ال complet داير 15 اورو. هاد السريولات البنات ديال الكيطمات دايرين 3 اورو. الثوب ديالهم صبن ورد البنات، صبني وردي، وتلبسي ولادك ومازال تخلي يا لا خو ولا اختو ولا تعطيهم في سبيل الله ولا شي حاجه. المهم بحال هاد الجاكيطه حتى هي كذلك دايرة 8 اورو ولا 7 اورو. المهم راه كلشي الاثمنه تماك رخيصة رخيصة بزاف البنات. بحال هذا حتى هو داير 5 اورو. هاد السريول على من زويناتو. المهم فيه حويجات فنين فنين كي قلت لكم، فيه الديكورات، فيه الخوامي، فيه احسن من اكسيون البنات. بالنسبة للديكورات، الا كنتو كتعرفوا la Maison du Monde، راه تقريبا الديكورات بحال تقريبا، غير هو ما فيش واحد الكمية اللي هي كثيرة اللي غنقول لكم، يعني فيه بزاف بزاف، ولكن داكشي اللي فيه راه زوين البنات، والثمن ديالو جد جد مناسب. شوفوا بحال التقيشرات راه هما أربعة، يعني quattro paia، دايرين وقيلا 2 الأورو، 2 الأورو شي حاجة، يعني ربعات تقشيرات، ماشي أربعة، يعني كل وحدة يعني فيها جوج، راكم عارفين. المهم بحال هاد الجاكيطه حتى هي كذلك ومثال دايرة 9 اورو. البريمافيرا دابا هذه ديال البنيتات، شوفوا شحال فنه. شوفوا الحويجات ديالو، عرفتوا الفن، والله العظيم داك الشيء غزال، بحال اعياد الميلاد غزالين، كان شي مناسبه، شي عرس. شوفوا البيجامات البنات، التيشيرتات تماك تطبرطل كيف ما كيقولوا، والاثمنه البنات وحتى ال qualité. انا كنت فايته حاطه بحال هذا الفيديو، قالوا لي حكا كاينين شي بنات دخلوا قالوا لي لا ما كايناش، لا كاينه ال qualité. والبنات اللي حداهم بيبكو راهم ياكدوا معايا، يعني اللي ماشي ليه وكيتقداو منه، راه ملي كنمشي راه عامر. يعني هذوك اللي كيتقداو منه شنو ما كيعرفوش ما كيفهموش، عامر يعني، والسلعه راه كتجيهم تقريبا بشكل يومي. السلعة راه قالت لي انا تماك البنت اللي خدامه، قالت لي السلعة كتجيهم تقريبا بشكل يومي، يعني دائما السلعة عندهم جديده، كاين دائما الجديد. والحاجة الا كانت بحال دابا اليوم ودازت عليها يومين ولا 3 تقدي ما تلقايهاش، لان الناس خصوصا ملي كيقرب المغرب وكيقرب السفر والصيف راه كتلقاوه خاوي كيسطل. المهم انا هذا اللي حدايا في يامات الصيف، والله العظيم العام اللي فات مشيت بغيت نكسي منه ولدي ما لقيت ما نهز لان كلشي مشى. الصباطه البنات حتى هي كذلك ومثال تماك رخيصه، هذه دايرة 9 اورو. السبرديله البنات حطوا على اي ماركة وبيعوها بثمن واحد اخر، تجيب الثمن وتجيب الفلوس. هاد السبرديله حتى هي البالغينه، هذه حتى هي تقريبا نفس. المهم اثمنه تماك رخيصه. الديكورات البنات تماك والميعنات داكشي غزال متيول زوين. قلت لكم الديكورات تقريبا بحال داكشي اللي كيكون في la Maison du Monde، غير هنايا قلت لكم الثمن رخيص ولكن الكمية اللي قليله. يعني la Maison du Monde راكم عارفينها، محل كبير بزاف، شي مرة ندير لكم منه فيديو وتشوفوا تماك الديكورات اللي كاينين والاثمنه اللي كاينه. هانتوما البنات ماشي زوينين؟ يعني انا بعداك عجبني، بعداك ال qualité ديالو احسن من ديال الاكسيون. انا عجباتني، جاتني احسن من ديال الاكسيون، لا من ناحية حتى الثمن. صراحة راه حتى الثمن يعني كاين فيه مناسب بزاف. انا مابقاش نقول لكم هذه زوينة وشوفوا هذه شوفوا هذه شوفوا هذه، الفيديو راه خدام على راسو. انا حاولت نصور لكم ونجيب لكم داكشي كامل اللي كاين تما وتشوفوا. شوفوا الطويبله شحال زويونه، الثمن اللي ما خديتوش ديال هذه، ولكن الاثمنه راه رخيصه. اللي نقدر نقول لكم ان الاثمنه رخيصه. اللي حدا بيبكو تمشي تقدى لوليداتها، بغات شي ديكورات ولا شي حاجه، فيه كاينين الخوامي، كاينين المهم فيه كلشي، فيه الفوطات، فيه دوك الفيديرات حتى همايا، فيه كلشي البنات، فيه دوك المخدات الصغار يعني اللي كنديرو بحال هكا في الصالون. المهم داكشي top ديال ال top، غزال غزال غزال. تبعوا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوه كامل كامل.